السلام عليكم. اليوم طبقنا كمان مميز. اليوم في معنا دجاج المسحب من بروستد البيك، في معادلاته، تقنيته، معادلات البهار، النقع، كله. ما راح أطول عليكم، تابعوني ندخل مباشرة في تحضير الطبق. الآن راح نبلش. طبعا أول شيء اللي هي بمعادلة النقع. كل المطاعم أو المأكولات العالمية أو كلها بيدخل في موضوع المعادلات. الوجبات كلها لازم تكون داخلة في معادلات، يعني أنا حتى أوصل لطبق لمستوى عالمي لازم يكون في معادلات. وبما إني أنا الحمد لله رب العالمين مؤلفة معادلات ومحللة معادلات، خبرة في التوابل وفي تركيبات التوابل ومعادلاتها، فسبحان الله من الله عز وجل أي شيء بدوقه على طول تنزل عندي البرمجة، بلش البرمجة تنزل عندي إنه شو اللي داخل في الطبق هذا في أدق تفاصيله. بالنسبة لهون البيك أنا دقته قبل كذا سنة مرتين. طبعا على طول الدماغ عندي اشتغل على المعادلة هاي اللي هو شغال عليها. المعادلة هاي هي فقط للدجاج المشفى، يعني احنا هناخد من عنده بس معادلة واحدة اللي هي الدجاج المشفى، مش رح ناخد اكتر من هيك. فالدجاج المشفى مو المقطع مربعات، لا، الدجاج العادي ممكن تحطوه في السندويشات، ممكن تاكلوه هيك اللي هو. انا المهم عندي المعادلة والنكهة. المربعات هذاك على مكانات بينطحن بينفرم على مكاناته. طيب المعادلة هاي هي فقط للدجاج المشفى مسحب، ما ممكن انه نستخدمها ابدا للدجاج اللي في العظم، هذاك معادلته اخرى. بالنسبة للكمية انا هون راح اعطيكم كمية اللي هي المعادلة، يعني لو بدك تستعمل 2 كيلو دجاج، 3 كيلو دجاج مسحب، 4 كيلو، هو نفس المواصفات هاي، نفس الكميات. لكن انا بما اني هون يعني انا للتجربة بس لكم عامله لكم بس اللي هو صدرين دجاج بس جايبة. فشو بنعمل لما تكون الكمية قليلة؟ احنا بنحط نفس كمية اللي راح نحطها الآن المواد الداخلة في التفاعل في المعادلة، لكن بوقت أقل. يعني بدل ما يكون ساعة ونص راح يكون عنا نص ساعة و5 دقايق بس فقط كافي، ما بصير يضل أكتر من هيك، يكون قوية عليه. خلينا نروح على طول للمقادير. هون في عنا أول شي الملح، كوب وربع من الملح. عنا كوب دقيق، عنا هون الملح الصيني نصف كوب، بيكربونات الصوديوم خميرة معلقتين كبار، طبعا دول معلقتين كبار هدول معلقتين كبار. هون في عندي نصف كوب عصير ليمون، وعندي هون نصف كوب من الخل الأحمر. هاي كلها رح تدخل الآن في مواد تفاعلية اللي هي البيك، اللي هو شو المعادلة تبعه. أول معادلة اللي هي معادلة النقع. رح ناخد أول شي الملح، رح نحرك لما نتأكد من إنه داب تماما. رح انزل عليه بالملح الصيني، يعني هو مصمم الخلطة هاي أو النقعة هاي بصور إنه آسيوي، إنه الآسيويين هن بيعتمدوا على الملح الصيني والخميرة والخل في المعادلات عندهم. هاي الملح الصيني. بيكربونات، لاحظوا الترتيب. هاي البيكربونات نصور هيك كمان. راح انزل بالدقيق، راح نمر على معادلات كتير، شي يعني معادلات تأليفي، شي معادلات عالمية، أشهر الوجبات العالمية كلها راح نطلع معادلاتها إن شاء الله. أنا ما بتخبوا مني وراء حفنة من الدقيق. الحمد لله ذلك من فضل الله. هيك تمام، ذاب الدقيق عنا، راحت التكتلات منه. حانزل في الخميرة،
انزل على طول الآن التفاعلات. القوة للخلطة هذه اللي هو ربع كوب الليمون. هيك التفاعلات كيف بلشت التفاعلات. حانزل بالقوة الثانية اللي هي الخل. رح تنكب رح تنكب رح تنكب. لاحظوا كيف يعني رجعت صغير عليهم، بس استنى عليها شوي تهدى تهدى تهدى. طيب هلا هيك تمام، هيك انتهينا. رح نحط هون. شوفوا الدجاج ما رح لا اغسله ولا شيء، رح طوله هيك كما هو، رح حطه بدون ولا تقطيع ولا شيء، بدها تكون كامله مثل هيك. هيك ليش؟ يعني هن الان التعقيم، التنظيف، التطهير، الروائح هذه كلها رح تنزل في المعادله هذه. احنا رح ناخذها فيما بعد نغسلها. الان مثل ما قلت لانه الكميه قليله، المواد قويه، انا رح استخدمها بس رح انقعها نص ساعه و5 دقائق. برجع بعيد وبكرر. لما بستخدم كميه كبيره ساعه ونصف لساعتين، اكثر من هيك ما بصير لانه هذا دجاج مشفى ما بيتحمل. لا تستخدم هاي المعادله للدجاج اللي في العظم نهائي، هي فقط لهذا النوع من الدجاج بس. هلا نغلفها في النايلون، رح نحطها على جنب. رح ننتقل لنقعة البطاطا. الآن بالنسبة للبطاطا أنا ما رح أختار هاي من عندي، يعني ما رح أختار البطاطا المفرزة أو البطاطا اللي هي لا، هن بيقدموها مع البطاطا العادية يعني بتكون أصابع. أنا رح أختار نوعية ثانية من البطاطا معها، رح تطلع لذيذة جدا إن شاء الله. رح آخذ هون ملح بالمي، معلقتين كبار بابريكا، معلقتين كبار خل طلعوا على المي، وهاي معلقتين كبار ليمون. والآن راح نحرك. بالنسبة للبطاطا أنا اخترت يعني هاي للبطاطا اللي بتيجي المدورة أو سميكة شوي مشان هذا اللي هي بهالطريقة. هاي هي ألز مع البروستد من الأصابع أصلا، يعني إجمالا طريقة البطاطا هاي ألز اللي هي في القطاعة. هاي رح نقطع البطاطا بالشكل هذا ورح نضيفها كلها على النقع هذا. هو هذا البطاطا هاي في النقيع هذا هي المفروض تقعد ساعة ونص. بعد ساعة ونص نطلعها نحطها بالمصفاية وننزل فيها على طول على القلي. شوفكم بعدها ان شاء الله. طيب الان الدجاج هون احنا نقعناه. بعد ما نقعناه غسلناه منيح. الان بدي ابلش بتقطيعه. رح ناخده هيك يعني طريقة هيك هيك طبعا صعبة يعني. شوفوا مثل القطع، اذا في قطعة كبيرة حطها مندقها بالكيس، وانا رح ادقهم كلهم بالكيس. هدول الزوايد ما بدنا اياهم. راح ادقهم شوي بالكيس. هيك تمام، لانه ما بيتحمل كتير على الغاز. الان في عنا هون الخلطة الثانية، خلطة النقيع الثانية، وهي مهمة جدا. وانا بصراحة الفكرة هي يعني بشكل عام عجبتني، اللي هي قوامها النشا هاي ما انتم شايفين. رح نحتاج فيها 7 معالق من النشا، فلفل اسود معلقة ونص كبيرة، البصل البودرة 3 معالق كبيرة، الكاري 2 معلقة صغيرة، البابريكا ربع كوب، الهيل 2 معلقة كبيرة. هذا هو الموجود، بتلاقوه بصندوق الوصف. رح نحركهم منيح. هاي رح تعطي قرمشة هيك
والبهارات راح تتدخل الآن عن طريق هي التركيبة لداخل الدجاج. الآن راح ننزل عليها في المي، ممكن نحتاج حدود كوب ماء. طبعا كله بالأكواب القياسية، المعالق القياسية، يعني محسوب الدقة. تحتاج كمان ما يضل فيها تكتلات، تتجانس مع بعضها. هاي حركناهم منيح، لازم يتجانسوا مع بعضهم تمام، ما يضل فيها تكتلات. دائما النشا بيوقع تحت لانه بيكون هو تقيل، فحتى لما بدنا نشيل الدجاج لازم نحرك. هلا هيك الخطوة اللي بعدها انه نحنا راح يعني هيك راح ناخد الدجاج هذا كله ننقعه في المعادلة هي. هلا هي رح نغطي عليها، رح نتركها نص ساعة من هون لنحضر الشيء الأساسي اللي هو توابل الدقيق. الآن طبعا الخطوة الثالثة اللي هي مهمة جدا، اللي هي معادلة التوابل في الدقيق. عادة هي بتكون طبعا يعني من أهم الخطوات في كل أنواع البروستد. شو اللي رح نحتاجه أو شو معادلة الدقيق في لأن هي رح تعطيني النكهة في النهاية في بروستد البيك. في عندي هون أول شي فانيلا. الفانيلا مو بس نكهة، الفانيلا هي عبارة عن تفاعلات. هون في عندي الفانيلا 5 معالق راح احطهم. كل شغلة بحطها بحاول اني احرك عشان تمتزج كلها مع بعضها. عندي البصل البودرة، هون هاي كيلو، الدقيق هذا كيلو، المقادير هذه للكيلو الواحد. انتوا شو فيكم تعملوا فيما بعد؟ يعني فيكم دايما تجيبوا كيلو تحضروه في التوابل هاي، تربطوه او تحطوه في كيس او تحطوه في هذا وتخلوه على جنب دايما جاهز، سواء التتبيله هاي او سواء تتبيله النشا. هلا هون عندي كيلو دقيق، حطيت عليه 5 معالق كبيره فانيلا. هلا رح انزل بكوب ونص من البصل الناعم، رح احرك كوب ونصف. بعدين في عندي كوب ونصف من الكزبرة المطحونة، رح انزل فيها هيك حرك عشان ما يجوا فوق بعضهم. طيب عندي الفلفل الابيض 2 معلقة كبيرة، رح احرك تحريكة مبدئية. عندي الهيل المطحون 4 معالق كبيرة. رح احرك. عندي الهيل الحبشي، الهيل الحبشي اللي ما بيعرفوا هذا هو بكل حلقة رح نستخدمه، رح نرجع نستعرضه. الهيل الحبشي او الهيل الاسود اساسي في هي الوصفة. عندي منه 5 معالق كبيرة. عندي البهار الحلو 2 معلقتين كبار. الآن عندنا الملح الصيني عندنا هون الملح العادي، رح نشيل هدول كلهم، رح نبدأ بتحريكهم كتير منيح. لازم يتخلل تماما الروايح. الآن في تكتلات صغيرة كلها بدنا نحاول انه احنا نشيلها. الآن طبعا عشاق البيك المفروض بهي المرحلة يبلشوا يشموا ريحته.
يعني من مرحلة الدقيق. ريحة رائعة جدا كمان. هيك تأكدنا حركناه تمام، تأكدنا انه الدقيق والتوابل اختلطت تماما. هلا رح نحطه على جنب. طبعا احنا ما رح نستخدم هاي الكمية كلها، هلا بشوفوا شو رح نعمل. رح نحطه على جنب. البطاطا انتهى الان موعد نقعها، رح نحطها في مصفاي، ما رح نغسلها طبعا، مصفاي على القلي على طول في زيت غزير، لانه نحن ضل عندنا الخطوة الاخيرة والمهمة اللي هي خطوة قلي الدجاج. الآن عندنا خطوة تغميس الدجاج. شوفوا الدقيق أنا أخذت بس من التتبيلة هاي الكمية، هاي الكمية الثانية ما راح نحتاجها، يعني ما صورنا نحتاج منها. هاي بتنضب بكيس على جنب أو في عبوة لحين استخدامها. هاي راح شيلها على جنب. راح بلش الآن عندي هون شبك، لأنه الدجاج المخلي بيحتاج لكتير يعني خفة في القلي عشان ما يروح منها. برجع بعيد بس للتأكيد إنه هاي التتبيلة اللي هون تتبيلة الدقيق وخلطة النقع هي للدجاج اللي مشفلة في الطريقة هاي، مش المربعات. المربعات إلها تكتيك آخر، تكنيك آخر، النقع مختلف، في البهارات مختلف، وحتى في التغميس اللي هو ما في طحين، هو في قرشلة وفيها أشياء ثانية احنا ما راح نتعرض لها. هاي الطريقة مع هاي التوابل اللي مع الدقيق هي للدجاج هذا والدجاج اللي في العظم. بس الدجاج اللي في العظم ما بقدر اعمل له نفس النقعة اللي انا سويتها، له نقعة ثانية. يعني هو على العموم اجمالا بروستد البيك يعني خطواته اكثر من باقي انواع البروستد الثاني مثل كنتاكي او غيره. الان راح نبلش، راح ناخذ هيك القطعة نحط هيك هيك هيك. راح نبلش، شوفوا الحركة هلا كيف. راح نقلب اول شي، هاي كثير مهمة، هيك، وراح اضغط عليها. راح برجع بتقلب، هاي كثير مهمة، وراح بضغط عليها وهيك بتأكد انه الدقيق تماما دخل في هيك، وبضغط، بتقلب وبضغط هيك بالطريقة هاي. الآن بس هيك نفضة، هون لسه في قلب. الآن هيك وبحطه على الشبك. في ملاحظة بالنسبة للي بيحبوا الحار، طبعا بهذا خليط النقع الأول بحبوا كمية من الفلفل الأحمر، وبهذا الدقيق مع البهارات التوابل كمان بيحطوا كمية من الفلفل الأحمر، هذا على حسب الرغبة أو نوع الفلفل الأحمر اللي بدنا نستخدمه، البودرة. هاي هيك هيك تأكد إنه الدقيق دخل لكل هيك، وباخد الكميات الثانية وبشوفكم في مرحلة القلي. الآن بعد ما غمسناهم كلهم، هي بس بدها حركة سريعة لأنه ما بيصير الدقيق كتير هذا. هلا رح نحط الزيت لحد ما بالطنجرة، ما ساووا في مقلاية، يعني بدي الزيت إنه يغمرهم. صور هالكمية كافية اللي هي هيك. الآن ما رح نحطها على العين الكبيرة، العين اللي أصغر اللي هي هيك. بدنا درجة الحرارة فيها متوسطة، ما بدنا اياها حامية، وبنبلش نعدل احنا في الحرارة. إذا حسيناها حميت بنوطي، بردت بنعلي، وهيك. خلينا هلا نروح على الغاز.
يعني بمجرد ما تحمرت القطعة أصبح الزيت إيش جاهز. الآن منيح هيك لونه. رح شيلها، رح أبدأ في تصفية قطع الدجاج. واحد، ما رح كتر كتير، استناها شوي. رجع يحمل زيت. رح نزل الثاني، وهي الثالثة. انتظر شوي يعني بين كل قطعة وقطعة. وهي الرابعة. بس أكثر من هيك ما رح أحط. تماما حتى تتشمع. هاي هيك قلبناها، هيك قلبناها، هاي هيك قلبناها. رح اخذ شوي النار وطيها اكثر عشان ياخذ مدى اكثر في الاستواء. مع انه يا دجاج يعني هو الدجاج بالنقعة تعقم وطهر من جوا وكله تمام، بس للاستواء بدنا نضل هون طبعا نحن نقلب مشان ما يتحمر زيادة، نكسب فيه يعني اطول وقت. بعد ما وطينا الغاز تمام، حرارته ممتازة الهون، نقلب يعني بتصور هيك كافي. اللون هذا كافي. الآن نحطهم هيك. رح نقلي طبعا باقي القطع. بشوفكم في مرحلة التقليد. يعني الآن بعد هالعمل المضني والشاق والطويل، حان لحظة الحقيقة، لحظة التذوق. هي دايما اللي رح ناخد من هون هيك قطعة. هذا المتومة وسلطة الملفوف. رح ناخد قطعة هي طرية جدا. رائع. رائع. سلطة الملفوف، بروستد البيك المسحب هون على مائدتكم ولأول مرة. النكهة تمام. سلام.